السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك استاذ؟ خليك سلام. استاذ، والله جيتك على مود التعيين، سمعت التعيينات مفتوحه، ايش عجب ما جاب هاي منكم من الشيطان. اي زين، انت شو مخلص؟ والله استاذ مخلص ما انتم منيع. ابني، اقصد شو مخلص من شلون؟ استاذ، مخلص كليه هندسه. زين، ايش شايل سالفتك؟ والله استاذ، بيناتنا الحكي شايل عائلتي. اقصد ايش شايل بجيبك؟ والله استاذ، بيناتنا الحكي محفظتي والجهاز. اقصد محفظتك ايش بيها سالفتك؟ استاذ، والله الصراحة محفظتي انا اقول لك بيها، بس السحابة مالتها تعلس شويه. تعال ابني، ايش قد شايل فلوس بجيبك؟ من الاخير سولف. استاذ، انت ايش قد تريد؟ والله انا كنت اعين ب50 ورقه، بس هاي الك 30 راح احسبها. استاذ، مو شوية هواي 30؟ نسوي منا منا، نزل لي كم ورقه، يلا منا منا نزل لي. اي مال مبسط مخضر. اي والله استاذ، عاد اذا هيك بروح ابيك، عائلتي وصلوني على كيلو طماطم، فد كيلو طماطم اذا ما تعبك وياي. ابني، هذا الموجود، يعجبك ما يعجبك، يلا. استاذ، وانا ادري بسالفتكم يا اخي، انت حتى جايب الفلوس وياها. ها تاك هاي استاذ 30 ورقه. يلا ماشي، وهاك هذا القلم، اكتب لي رقمك على ال file، حتى اذا هاي خاطر. عينك، هاك هذا ال file استاذ. يلا، كتبت رقمك؟ ايه، شو بدي اجيب؟ روح ابني، ما عليك، انا خلاص. يلا عاد انا رايح استقبال استاذ، خبر. الله ياك. السلام عليكم. السلام. أنا من طرف محمد ضياء جاسم طالب البرلمان، ارسل عضو بالبرلمان. اهلا وسهلا، استريح. لاوي، تعال. استاذ. شاي على السريع، مي، يلا سلم. استاذ. يا اهلا وسهلا، شرفتنا، تفضل، ايش رايك؟ استاذ، والله جايك على مود التعيين. ماشي، بس file ك جايبه وياك؟ اي، تفضل استاذ. هذا رقمك مو؟ اي. يلا ماشي، هسه انت روح، وباكر ان شاء الله من تجي اقول لك وين تداوم بيوم. اوكي، ولك يما، انت شو عصر مهندس راحت عين، ولك يما، وضعك كلية راحت عين، بس بدك يكون عين دقائق راحت عين، اصير مهندس، يما اصير مهندس. يلا دقوا دقوا دق. إيه. هلا هلا بالتعيين، هلا هلا. الو، مرحبا. هلا. انت صفاء محمد؟ ايه. طيب، قدم على تعيين؟ ايه استاذ. file ك وردي؟ ايه، وصلت استاذ. ايه، وبي صورتين؟ ايه استاذ. ايه، بي استنساخ؟ ايه استاذ. اقول لك، انت ايش تبرتني استاذ واستاذ؟ انا زبالي ولقيت file ك مشمور بالزباله. شنو هو؟ راحت يما، 30 ورقة راحت. ايه، مو انا مبسط مفخذ. وجهها سده. ترى وجهها صار والحسين.